السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا، عودة إليكم من جديد في واحد فيديو جديد دائما اللي غنختصروه في الجهاز التنفسي كما العادة، اللي هو ديال السعال المزمن وبحة الصوت والسعال المزمن اللي كتسببهم لنا عدوى فيروسية اللي كتكون في الجهاز التنفسي العلوي، اللي كيسببها واحد العديد ديال الامراض كالانفلونزا والبرد والى غير ذلك. فالوصفه ان شاء الله تعالى ديال السعال المزمن وبحة الصوت كنحتاج منها الملفوف هو معروف جيدا. هذا كناخذوه كنطبخوه في الماء، وكناخذو منه 3 الكيسان في النهار، واحد الصباح واحد غدا واحد في العشيه. إضافة كنضيفوا ليهم سكر قنديل، هذا معروف عند العطارة، يعني سكر طبيعي، وكنضيفوه لهذا الملفوف هذا، وكنصايبوا منه 3 الكيسان وكيتشربوا سخونين 3 المرات في النهار. بالنسبة للسعال المزمن وبحة الصوت اللي عنده البحة في الصوت ديالو. أما بالنسبة للسعال المزمن فكنحتاجو العرعار ثم عسل حر ديال الدغموس. كناخذوا العرعار كنطيبوه في الماء حتى كيطلق، والاحسن انه ما يطيبش، الاحسن انه هي تنخويو عليه الماء وتنقيوه مزيان، يعني كنغسلوه مزيان واحد 2 مرات 3. ديك الساعات كنضيفوا له الماء يكون طايب. ملي كيتطلق كنوجدوا منه واحد 2 كيسان، يعني كيتشرب واحد في الصباح واحد في العشيه. ملي كنوجدوا هذاك الكاس كنزيدوه واحد المعلقه صغيره ديال عسل الدغموس، وكنحركوها مزيان وكنشربوه، وكنحاولوا اننا ما نخرجوش البرد في هذيك اللحظه اللي يتزاد علينا الحال بزاف، لان عسل الدغموس سخون كما تعرفوا كاع الناس ياسوس انه كيعرفوا انه واحد عشبه سخونه اللي ممكن اننا نتصابوا من موراه بالبرد. لذلك خصنا نحافظوا على هذا واحد شويه ديال الوقت ديما كنعطيوها ليه ملي تنشربوه، عاده كنتعرضوا للبرد. قلنا كأس في الصباح وكأس في المساء، والله يجيب الشفاء للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله.